يا رب اللهم اغنني عن كل أحد، يا من إليه المستند وعليه المعتمد، هو الواحد الفرد الصمد، لا شريك له ولا ولد. خذ بيدي من الضلال إلى الرشد، ونجني من كل ضيق ونكد. اللهم إني أسألك مجيبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والنجاة من النار.